من كان يتخيل أن تنهار بريطانيا بمجرد مرور بضعة أيام على وفاة الملكة إليزابيث؟ أسوأ المتشائمين لم يكن ليتوقع ذلك، لكن هذا ما حصل. فالمملكة البريطانية صارت تعاني مؤخرا لأن عملتها الجنيه الاسترليني تنهار مع كل ثانية تمر إلى أدنى مستوى منذ 37 عاما مقابل الدولار الأمريكي، والشعب بين المطرقة والسندان. فمن جهة الحكومة البريطانية تتدخل لأجله، لكن بثمن غال على الاقتصاد البريطاني، ومن جهة أخرى البنك المركزي يضيق على معيشة المواطن من أجل حمايته مستقبلا مما قد يجهله الآن. فما الذي يحدث بالضبط داخل دهاليز الإمبراطورية البريطانية؟ وما الذي تسبب بالسقوط المدوي الذي يشهده الجنيه الاسترليني؟ وأي فائدة كانت لأمريكا من هذه الأزمة؟ هذا ما سنجيب عنه، لكن لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس لكي لا يفوتك جديد أخبار العالم. ما بعد الملكة إليزابيث. في ظل توقف روسيا عن تصدير الغاز لأوروبا، شهدت أسعار الغاز قفزة غير متوقعة، ما أثر طبعا على الاقتصاد البريطاني، بحيث قد ارتفع سقف أسعار الطاقة بنسبة تعادل 80%، الشيء الذي استلزم تدخل الحكومة البريطانية بصفة عاجلة بخطة لدعم فواتير الطاقة للأسر والشركات. إذ ألغى وزير المالية البريطاني كواسي غوارتينغ أعلى معدل لضريبة الدخل في البلاد بإجمالي تكلفة بلغت 45 مليار جنيه استرليني، كما وأعلن عن دعم فواتير الطاقة المنزلية للأشهر الستة القادمة، وهو ما سيكلف 60 مليار جنيه من خزينة الدولة. وفي رد من كوارتينغ على الانتقادات التي واجهت قرارات الحكومة، فقد قال: خطتنا هي توسيع جانب العرض بالاقتصاد من خلال الحوافز الضريبية والإصلاح، مؤكدا على أن القرارات تهدف إلى تنشيط ديناميكية الاقتصاد أمام الركود الذي تشهده البلاد، إلا أن خطتهم ستعتمد بشكل كبير على التدين الخارجي بقرار من رئيسة الحكومة البريطانية الجديدة ليز تراس. ويرجح معهد دراسات المالية العامة أن تقترض بريطانيا خلال العام الحالي 190 مليار جنيه، على أن تقترض 100 مليار أخرى خلال السنوات الأربع المقبلة، رغم أن ديونها الحالية تقارب 2.4 تريليون جنيه. لكن أيا يكن، فإن تزايد معدل التضخم الذي وصل إلى 10.1% في أعلى مستوى منذ 40 سنة قرع أجراس الإنذار في البنك المركزي، فما كان منه إلا التدخل بقرارات تعاكس خطة ليز تراس، حيث يتجلى ذلك فيما أعلن عنه رئيس البنك المركزي البريطاني أندرو بيلي، إذ أنه رفع من سعر الفائدة البنكية ليصل إلى 2.25%، فيما سينتج عنه الحد من التضخم الهائل على حساب شلل الاقتصاد البريطاني. كما وأكد بنك إنجلترا أنه لن يتردد في تغيير أسعار الفائدة بالقدر اللازم لإعادة التضخم إلى مستوى 2% على الأكثر. وعلى ذلك أشارت هيئة الإذاعة البريطانية في تقريرها الأخير أن السياسات المتناقضة للحكومة البريطانية والبنك المركزي قد هزت من ثقة المستثمرين بالجنيه الاسترليني وأثارت قلقهم بشكل قوض مكانة العملة وهبط بقيمتها أمام الدولار الأمريكي. سيطرة أمريكا. مع كل ما حصل من تصادم بين قرارات ليز تراس وأندرو بيلي، كان من المتوقع أن تنزل قيمة الجنيه الاسترليني، لكن ما حدث كان انهيار للعملة، وذلك بعد أن نزل سعر الجنيه الاسترليني إلى 1,170 دولارا في أدنى مستوى له منذ عام 1985، قبل أن يواصل مسلسل الهبوط إزاء قيام بنك إنجلترا بقطع السندات الحكومية طويلة الأجل، ليتراجع بنحو 5% تقريبا، ليصل إلى 1.0327 دولارا، ما جعل بريطانيا رهانا خطيرا للمستثمرين. إلا أن الأمر لم يتوقف هنا، إذ توقع كريسبين أودي أحد أباطرة الاستثمار البريطاني أن يتكافأ سعر الصرف بين الجنيه والدولار للمرة الأولى على الإطلاق
يأتي هذا أيضا مع توقع المحللين في بنك نومورا الياباني بنزول قيمة الجنيه إلى 0.975 دولارا بنهاية العام، فيما يشبه الانهيار التاريخي بما أنه في أكثر من 200 عام، أي منذ استقلال الولايات المتحدة عن بريطانيا في نهاية القرن ال18، لم تكن قيمة الجنيه يوما أقل من الدولار الأمريكي. برأيك، هل كان الوضع ليختلف لو كانت لا تزال الملكة إليزابيث على قيد الحياة؟